طيب، فيديو النهارده فيديو مهم لناس كتير، وبرضه اجابه لتساؤل اللي هو الناس المنتظرين هواتف ريلمي بتكون سالته لنفسهم اكيد: اشتري ايه يا ترى؟ هل ريلمي 6 العادي ولا ريلمي 6 برو؟ اي نعم، الميزانيه المخصصه للشراء ليها عامل مؤثر على القرار دوت، بس اوقات لو زودنا مبلغ صغير بناخد قيمه اكتر بكتير. وبما ان احنا دايما هنا في القناه بندور على القيمه العاليه مقابل السعر، فالنهارده هساعدك انك تقرر ما بين ريلمي 6 العادي او ريلمي 6 برو، لان خلاص وصلوا مصر زي ما قلت في الكوميونتي في القناه، وايفنت الاطلاق هيكون يوم 20، وهتكلم برضو عن الجزء اللي كلكم مهتمين بيه وسالتوني عنه كتير بتاع الاداء والسخونيه والمعالج، ودي حاجه سببت حيره على فكره لناس كتير وكان فيها اسئله كتير. فتاكد انك تتفرج على الفيديو ده للاخر، لان بلاقي في التعليقات اسئله من حاجات انا قلتها اصلا في الفيديو، يعني انا جاوبت عنها اصلا في الفيديو. اتفرج على الفيديو وبعدين عايز تسال براحتك يبقى اسال. قبل ما نبدا في الفيديو على طول تنزل تحت تضغط على اشتراك او سبسكرايب لو انت عايز انك هتستفاد من القناه ديت في الوقت الحالي او في المستقبل، وتفعل برضو الجرس عشان ما يفوتكش اي حاجه جديده، ويا ريت كمان لايك عشان الفيديو يوصل لعدد اكبر من المتابعين. انا معاكم محمد نوار، ويلا نبدا. بالنسبه للخامات فاكيد الخامات الافضل موجوده في النسخه البرو، حاجه عاديه او حاجه يعني منطقيه جدا. والتصميم من الجهه الجماليه يعني عمره ما كان مشكله عند ريلمي، وطبعا باستثناء ريلمي 6 اي اللي ما كانش عاجبني تصميم شكله، الظهر كان مش حلو خالص. واحد المتابعين انا مش متذكر الاسم بالظبط كان قايل لي في التعليقات ان اللون الاخضر بتاع ريلمي 6 اي شبه البيجامه الكاستور بتاعت زمان. لعلمك انا اعتقد ان ده ادق وصف لشكل ريلمي 6 اي فعلا. ريلمي 6 اي الحقيقه ما يتحسبش مع عائله ريلمي 6 الجديده، لانه يعتبر تعديل بسيط جدا على الريلمي 5 وليس موبايل جديد. الريلمي 6 العادي من البولي كاربونيت يعني بلاستيك مش زجاج. من اهم مزاياه، طبعا كل واحد فيهم ليه مزايا وليه عيوب، بس اهم مزايا البلاستيك انه بيمتص صدمات لو الموبايل وقع. ومن اهم سلبياته بيفتقر للشعور البريميوم في الايد، بيتميز بالظهر الزجاجي كده، بتحس بالفخامه. وعلى العكس تماما ريلمي 6 برو التصميم الزجاج، والموبايلين في الشكل يعني من بعيد تحس ان هما ماتيريال، الاتنين بريميوم جدا لان التصميم 3 دي وبيعكس الوان. هسيبك انت هنا تقرر بتفضل الزجاج ولا عادي جدا بولي كاربونيت والدنيا حلوه. والاتنين هنا برضو زي عائله ريلمي السابقه سبلاش ريزيستنت او مقاومين لقطرات الماء. فاكيد هنا الملخص ان الخامات الافضل موجوده في الريلمي 6 برو، بس برضو انا ما عنديش اي مشكله على فكره مع خامات النسخه العاديه، وشايف ان هي هتكون كويسه جدا معاك، وحاجه برضو احنا متعودين عليها من ريلمي من الريلمي 5 برو. بالنسبه للشاشه هنا فهي من الحاجات المشتركه الكتير ما بين الهاتفين دول، بعكس الريلمي 5 برو واللي كانت شاشته اصغر فالشاشه كبيره في الموبايلين. وانا شخصيا دايما بفضل الهواتف اللي شاشتها كبيره لانها بتكون افضل في مشاهده المحتوى. وان كانت الريلمي 6 برو شاشته اكبر بشويه لان هي 6.6 بوصه، الا ان مقارنه بالريلمي 6 العادي واللي شاشته 6.5 فما يعني يعتبر فرق لا يذكر اصلا. والشاشتين هنا شارب لان هم بيجوا بدقه فول اتش دي بلس. كان نفسي نشوف من ريلمي السنه دي شاشه من نوع اموليد، بس للاسف ما زلنا في الاي بي اس ال سي دي واللي تعتبر شغاله يعني. وده طبعا عشان ريلمي بتخلي الشاشات السوبر اموليد كميزه اضافيه في سلسلتها المدلله اللي هي سلسله الاكس. والميزه بقى من اللي كلكم منتظرينها، وهي الشاشه اللي بريفرش ريت عالي ال 90 هرتز واللي بتسحب بطاريه اكتر شويه. ولكن احسن حاجه ان عندك دايما في الاختيارات الاعدادات ممكن ترجع عادي جدا ل 60 هرتز ومش هيحصل اي مشكله، بس انا ما انصحش بكده ابدا، وانت نفسك هتدمن ال 90 هرتز والسلاسه في التنقل في التطبيقات وفي الالعاب، برضو هتستفيد بالفريمات الزياده. بالنسبه للاداء واللي يعني وعدت في اول الفيديو ان هيكون في هنا تركيز اكبر عليه. الهاتفين هنا بتشيبين من شركتين مختلفين، ريلمي 6 العادي هيليو جي 90
تي اللي هو يعني شفنا اداؤه في الريلمي نوت 8 برو، ده يعتبر تحسين محترم عن الريلمي 5 واللي كان بمعالج سناب دراجون 665 او 665. انما الريلمي 6 برو بيجي بمعالج تشيب فئة متوسطة جديد وهو سناب دراجون 720 جي، واللي يعتبر مش تحسين كبير عن سناب دراجون 712 او 712 واللي شفناه في الريلمي 5 برو. خلينا الاول نبدأ بالسؤال ده، اي تشيب فيهم افضل؟ اكيد لازم تكون سألت نفسك السؤال ده. الاجابة ان هنا ان كل معالج فيهم ليه مميزاته عن التاني، حاجة طبيعية جدا طبعا. يعني طب زي ايه مثلا؟ قول لي حاجات، قول لي امثله. مثلا الجي 90 تي اسرع بفرق بسيط في المالتي تاسكينج في المعالج الرئيسي، بينما سناب دراجون 720 جي بيتفوق في سرعه النواه الواحده، والسرعه النواه الواحده بتستفيد منها بعض الالعاب. والمعالج الرسومي المدمج مع الهيليو جي 90 تي واللي بيوصل لسرعه 800 ميجا هرتز واللي هي حاجه محترمه جدا، اسرع بفرق ملحوظ عن ادرينو 618 اللي هو المعالج الرسومي المدمج مع ال 720 جي. بص انا مش حابب ادخلك في تفاصيل تقنيه كبيره وهتحس ان الموضوع بقى صعب عليك وان انت ما فهمتش 3/4 الكلام، فخلينا نخش على الخلاصه على طول. الجي 90 تي افضل في الالعاب ولكن بيجي بتكلفه واللي هو بيسخن اكتر لانه مبني على معماريه قديمه واللي هي 12 نانومتر مقارنة بسناب دراجون 720 جي والمعمارية فيه 8 نانومتر، بيديك استقرار اكبر في الاداء وسخونية اقل، بس برضه مش في نفس قوة الجي 90 تي في الالعاب، ولكن مازال اداء محترم جدا في اي لعبة وتوفير برضو اكتر معاك في البطارية. طبعا انت دلوقتي مش قادر تستنى خلاص اكتر من كده وهتنزل دلوقتي في التعليقات تحت وتقول لي يا عم بس ريلمي 6 هيولع مني في الصيف، ده الصيف جاي والجو حر والموبايل بيسخن، هنعمل معاه ايه؟ بص الجي 90 تي من غير ليكويد كولينج هنا في الريلمي 6، بس هو التبريد عامه بيبقى درجات وانواع وبيختلف برضو من حيث جوده الخامات المستخدمه. ريلمي 6 الحقيقه يعني التبريد عادي، ولكن ريلمي طول عمر موبايلاتهم ادائها مستقر، درجه حرارتها في المتوسط، يعني انا مش مقلق الحقيقه من الموضوع دوت. وبرضه هنا بيستعملوا تبريد عادي من الجرافيت، مفيش اي نظام تبريد سائل ولا اي حاجه. انا لسه ما جربتش الموبايل بنفسي، بس اللي جربوه بره قبل ما ينزل لنا بيقولوا ان هو بيسخن فوق المتوسط بشويه، بيوصل لدرجه حراره معينه وما بيزيدش بعدها خلاص كده تاني حتى بعد وقت لعب طويل. حاجه تانية هنا، طبعا انت قلقان دلوقتي افرض في سخونيه شديده ايه اللي هيحصل في موبايلك وقتها؟ يعني افرض ان انت اشتريت اي موبايل وحصل معاك موضوع السخونيه ده. دلوقتي مع التطور الكبير في اكتر من بروتوكول للتعامل مع الموضوع ده، ابسطهم واسهلهم جدا هو باستخدام السوفت وير، وهو استخدام السوفت وير في تقليل تردد انويه المعالج، واللي بدوره بيخفف الحمل على التشيب وبيقلل الحراره. وده اللي بيفسر انك ممكن تشتكي قبل كده ان موبايلك بتبدا اللعب يكون تمام جدا وبعد نص ساعه كده بتلاحظ ان في فريمات بتقع والاداء بيقل معاك. صح؟ حصل معاك قبل كده ولا لا؟ وبشكل عام برضك في اكتر من بروتوكول تاني، مثلا برضو على سبيل المثال وليس الحصر ان ممكن السيستم كله يعمل شات داون اجباري، واحيانا ما تقدرش كمان تفتح الموبايل غير لما يعدي وقت معين عشان درجة الحرارة ترجع للمعدل الطبيعي، وده بروتوكول للحماية بتاعت الموبايل. وسائل التبريد والسخونية ودرجات الحرارة ده موضوع كبير لوحده وعاوز له يعني ده عايز له كده فيديو لوحده، بس اظن من الملخص السريع اللي فات اكون وضحت الصوره عندك اكتر. طب سؤال هنا بقى مهم للناس اللي مركزتش في الجزء اللي فات او عاوزين يشتروا دماغهم على طول، وهيسالني برضو السؤال بتاع يعني اشتري ريلمي 6 بهيليو جي 90 تي ولا ريلمي 6 برو بتشيب سناب دراجون 720 جي؟ بص التشيبين في المجمل كويسين وممتازين وقريبين في الاداء من بعض، لو فرق السعر بينهم كبير يبقى الريلمي 6، فرق السعر مش مستاهل يبقى تخليك في الريلمي 6 برو. وبقول لك تاني هنا ما تقلقش قوي من موضوع السخونيه دوت، لان ريلمي هواتفها برضو اقل دايما في الشكاوي وبتكون يعني ادائها مستقر الى حد كبير. واللي انا شايفه هنا ان ايوه ريلمي 6 هيسخن زي اي موبايل تاني وممكن يسخن فوق المتوسط كمان بشويه، بس مش للدرجه اللي هتمنعك او هتضايقك او هتفكر ان انت تتردد في اقتناء. وانت صباح الفل يعني اكيد مش هتصحى الصبح بدري هتفتح الموبايل على بابجي وكول اوف ديوتي متواصل طول النهار من غير ما تاخد حتى بريك كده كل شويه. طب اطمنا على الاداء بقى،
ايه وضع البطارية واللي ما يكملش الاداء من غيرها. نفس البطارية هنا في الهاتفين، البطارية ال 4300 ملي امبير مع الشاشة 90 هرتز، هتحس ان هي اقل في السعر، بس غالبا في الاستخدام المتوسط هتكمل معاك اليوم. والشحن السريع ال 30 واط، بعكس شاومي اللي فرقت ما بين النسختين بتوع الريدمي نوت 9 برو ماكس في سرعات الشحن. هنا ريلمي صعبت عليك الموضوع ان خلت الاختيار ما بينهم قريب جدا، وبرده سرعه الشحن هي واحده في الموبايلين. وبما ان الموبايلين قريبين قوي من بعض، فهيكون يعني منطقي ان يكون فرق السعر مش كبير. بالنسبه للكاميرات الخلفيه، نفس السنسور الاساسي اللي هو الجي دبليو 1 اللي هو من صناعه سامسونج، واللي شفنا نتائجه في الريدمي نوت 8 برو وكمان في الريلمي اكس تي. والاختلاف هنا ان ريلمي 6 برو شالوا الكاميرا بتاعه الدبث بتاعه العمق، وبقى موجود بدلها عدسه اوبتيكال زوم اللي هي بتديك 2 اكس، ودي حركه لطيفه جدا عشان الزوم اكيد مفيد اكتر بكتير، في حين ان العمق وتحديد الحواف ممكن السوفت وير بيقوم بيه بالكامل. واخيرا عدسه الالترا وايد في الموبايلين موجوده. مش عاوز ادخلك هنا في تفاصيل اكتر زياده لان اتكلمنا عنهم بالتفصيل قبل كده، ومش حابب ان اكرر نفس الكلام تاني. يبقى الاثنين هنا زي ما قلنا 4 كاميرات، والريلمي 6 برو بيتميز بكاميرا الزوم في الكاميرات الخلفيه، والموبايلين بيدعموا تسجيل الفيديو بجوده 4K. والاثنين بيستخدموا برضو تثبيت الكتروني عادي بمساعده مستشعر او سنسور الجيروسكوب. وبالنسبه للكاميرات الاماميه، فالافضل هنا بلا منازع هو الريلمي 6 برو، ودي تستحقها بجداره لان في كاميرا زياده وكاميرا مفيده فعلا. في عدسه برضو الترا وايد، بس المره دي الكاميرا السيلفي طبعا بتديك كادر اوسع للصور، ودي مفيده جدا بالنسبه لك، واكيد هتحتاجها لما تيجي تصور سيلفي مثلا مع اصحابك او مع عيلتك، ويكون عايز الكل يكون طالع في الكادر، ما يبقاش الكادر صغير. يعني الكاميرات تعتبر برضو هنا الافضل هو ريلمي 6 برو، وان كان برضو انا شايف الفرق مش كبير لو انت استغنيت على عدسه الالترا وايد، وان الزوم برضك مش فارق معاك او فلوسك مش مكمله وطلع الفرق كبير، برضك لو جبت ريلمي 6 العادي هيكون كويس مش وحش. والاثنين هنا بيجوا من علبه مع واجهه ريلمي الجديده ريلمي يو اي، والمبنيه على الكالر او اس من ابو واندرويد 10. في برضو حاجه مهمه هنا او ميزه مهمه، بس الحقيقه عمر ما حد في القناه هنا سالني عنها، وهي ال NFC او نير فيلد كوميونيكيشن. ودي ميزه قويه جدا وليها استخدامات كتير، بس مش منتشره عندنا يعني في مصر، بتخليك تستخدم موبايلك انك انت تدفع بيه بدل الكارت، واستخدامات تانية ممتازه كتير برضو. وعاوز اقول لك ان في دول بره الميزه دي كفيله جدا ان تخليهم ما يشتروش الموبايل لو مش موجوده، بالنسبه لهم حاجه مهمه. مش عارف هتكون موجوده في النسخه اللي هتنزل مصر ولا لا، لان دي عاده زي ما قلت لك مش كتير مهتمين بيها، فالشركات هنا بتشيلها عشان توفر التكاليف. بالنسبه بقى للاسعار، فالاسعار يعني حاولت اتواصل الحقيقه مع اصدقاء ليا شغالين في شركه ريلمي في مصر، بس في تكتم تام على الاسعار، بس كده كده كلها اقل من 5 ايام او 5 ايام وهنعرف. يعني زي ما قلت لك الاعلان الرسمي يوم 20 ان شاء الله. اسعار الهند هقولها لك هنا عشان لما ينزل السعر في مصر تبقى عارف كام الفرق، مع العلم ان الاسعار اللي هقولها لك دي برضو يعني هي مش السوق القطاعي بتاع الهند، يعني مش جمله ولا حاجه غريبه، وبرضك عندهم ضرايبهم زينا وعندهم كل حاجه، مش بقول لك حاجه غريبه. سعر الريلمي 6 في الهند هو $170، يعني حوالي 2700 جنيه مصري، ودوت طبعا لاقل نسخه. بينما سعر الريلمي 6 برو هو $223، وده ما يعادل 3500 جنيه مصري لاقل نسخه برضو. اول ما بيتم الاعلان عن الاسعار الرسميه في ايفنت ريلمي يوم 20 ان شاء الله هقول لكم هنا على طول، وهكون متابع معاكم، وهسيب لكم كمان روابط شراء للي حابب ان هو يشتري او يطلب. وبالنسبه بقى لرايي النهائي هنا، لو انت متقيد ببادجت فريلمي 6 هيكون كفايه جدا ليك، وفي اكتر من 95% من مزايا ال6 برو. واي موبايل من الاتنين هتشتريه هيكون صفقه ممتازه، ولكن ركز على ولكن، بشرط ان التسعير يكون كويس في مصر وعادل، ودي حاجه الحقيقه انا مش بتطمن لها قوي. بس كده متنساش تقولي رايك في الهاتفين في التعليقات، وانت منتظر اي موبايل فيهم. وما تنساش ترجع لايك وتشترك في القناه لو لسه مشتركتش، وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. ويا ريت برضه تتابعني على الانستجرام والفيسبوك، الروابط كلها تحت الفيديو. كان معاكم محمد نوار، واشوفكم الفيديو جاي. بيس.